الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى، بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى، إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. أنت أهل لأن تحمد، وأنت أهل لأن تعبد يا الله. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا اللهم فيما رزقت وأعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قدرت وقضيت، إنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم لك الحمد على ما أنعمت به وأوليت، ولك الشكر على ما قضيت. اللهم اكفنا ما أهمنا يا من كفايتنا بين يديك، ولا تجعل حاجتنا إلا إليك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وكفر عنا سيئاتنا، وتوفنا
تحب العفو فاعف عنا. اللهم وقفنا ببابك ولبنا بجنابك، وأنت الغني عنا ونحن الفقراء إلى رحمتك، فلا تردنا قائمين، فلا تجعلنا من الخاسرين. اللهم إنا نسألك خير المسألة ونسألك خير الدعاء. اللهم إنا نسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا به وما لم نعلم، وما أنت أعلم به منا مولانا رب العالمين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم واجعل ثارنا على من ظلمنا، اللهم واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا يا الله، واجعل الجنة هي دارنا. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل يا رحمن يا رحيم. اللهم فرج كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، وارحم موتانا وموتى المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك لإخواننا في غزة فرجا قريبا عاجلا. اللهم فرج كربهم ويسر أمرهم واكبت عدوهم. اللهم احقن دماءهم واحفظ أعراضهم. اللهم كن لهم ناصرا ومعينا ومؤيدا وظهيرا. قال ليل الظالمين يا الله، قال ليل الظالمين يا الله. اللهم انتقم لعبادك الصائمين، اللهم انتقم لعبادك الفقراء المساكين يا رحمن يا رحيم. اللهم عليك باليهود ومن والاهم وحالفهم يا رب العالمين. اللهم مزقهم شر ممزق، سلط عليهم جنودا من جندك، يا من لا يعلم جندك إلا أنت يا الله. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.